السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. كيف ما كنتو شفتوا معايا في الفيديوهات اللي سبقوا درنا لي ليميت ديال لي سويت نيميريك. عطينا لي كونديسيون كيفاش نخدموا هاد لي ليميت، وعطينا 3 نتاع القواعد اللي تنخدموا بهم باش نديروا هاد لي ليميت. بالنسبه ل 3 او 4 بيان سور. بالنسبه للحاجه اخرى اللي خدمنا هي لي ديمونستراسيون نتاع كيفاش نديرو ديمونستراسيون باغ ريكورونس. وفي هاد ديمونستراسيون باغ ريكورونس شفنا لي زيتاب ديالها وشفنا لي ديفيرون ميثود باش تنخدمو في هاد لي زيتاب. دابا ان شاء الله غادي نشوفو دو شوز، هو سويت جيومتريك و سويت اريثميتيك. كيفاش هاد سويت جيومتريك تنتعاملوا معاها وكيفاش سويت اريثميتيك تنتعاملوا معاها، شنو هو لو تيرم جينيرال ديالهم، شنو هي لا ديفينيسيون ديالهم، وبيان سور كيفاش الطريقه باش حتى نعرفوا لا مونوتوني ديال اون سويت. غادي نبداو اول حاجه بسويت جيومتريك. غنعطيكم ديفينيسيون. دونك اول حاجه غنهضروا عليها هي ديفينيسيون ديال سويت جيومتريك. بمعنى شنو هي سويت جيومتريك؟ سويت جيومتريك عندها اون فورم، هاد لا فورم هادي اللي عندها خاصنا نحترموها. دونك غنعطيكم ديفينيسيون. on dit que vn ou bien un كيفاش تنديروا لها بحال هاد الشكل تنكتبوها vn ou bien un tel que n appartenant à n. on dit que vn est une suite géométrique s'il existe un nombre réel ou bien un réel en général tel que bien sûr غادي نحسبوا vn plus 1 وخص تعطينا هي vn فوا واحد العدد اللي هو q، وهاد العدد q تنسميوه هو الغيزون ديال لا سويت. بمعنى شنو هي سويت جيومتريك؟ فوقاش نقولوا بان عندنا سويت جيومتريك؟ هو فاش نلقاو بان الا كانت تعطيونا بيان سور vn plus 1 في الداله، او بيان تعطيو في باردون المتتاليه، او بيان تعطيونا vn، شنو تنديرو حنا؟ تنمشيو نحسبوا vn plus 1. الا كانت هاد vn plus 1 عطاتنا هي نفس هذيك vn اللي عطاونا الديفينيسيون ديالها مضروبه في واحد العدد، تنقولوا بانها سويت جيومتريك. هادشي غادي تشوفوه مزيان معايا في التمارين. دابا تنعطيكم ديفينيسيون اون جينيرال. دونك سويت جيومتريك كيل فو ميتريزا دابا هي سي قالوا لنا مونطري كو مثلا واحد سويت هي راها جيومتريك، شنو تنديرو؟ تمشيو نحسبوا n plus 1 ديالها vn plus 1 ديالها، تنعوضوا n plus 1 وتنشوفوا الا عطاتنا واحد العدد مضروب في نفس هذيك vn اللي عطاونا، دونك تنقولوا راه سويت جيومتريك. يعني بصفه عامه. او بيان كاينين الناس اللي تيديروا واحد الحاجه تيحسبوا vn plus 1 sur vn، تيحسبوا vn plus 1 sur vn وخصها تعطيهم عدد، وهذا العدد اللي تتعطيهم تيكون هو هذا الغيزون، هذا تيتسمى غيزون. دونك غيزون سا فو دير الاساس، بحال الاساس تيقول لك بحال الا يعطاوكم بالعربيه تيقول لكم بين ان المتتاليه هندسيه اساسها هو كذا وكذا، 1 على 2 ولا 3 ولا 5، تعطيكم تيقول لكم بينوا انها هندسيه. دونك السؤال تيجي بحال هكا، يا اما تيقول لكم مونطري كو مثلا هاد لا سويت راه هندسيه، ولا تيقول لكم كيلي لا ناتور ديال هاد السويت. اون جينيرال حنا تنحسبوه vn plus 1. الا عطاتنا هي vn فوا ديك q دونك تنقولوا راها جيومتريك. اما الا عطاونا من ديبار مونطري كو في سويت جيومتريك تنمشيو نحسبوا vn plus 1 على vn وخصنا نلقاوها واحد العدد، داك العدد اللي تلقاوها هو داك الغيزون ديالها. اصلا تيقولوا لكم ديفينير لا غيزون ديالها، ديفينير الاساس ديالها. عطيونا بينوا بانها داله هندسيه وعطيونا شكون هو الاساس، دونك حنا هذا الاساس تلقاوه حتى حنا في الكالكول. دونك غادي نوريكم الطريقه كيفاش تلقاوه في لي زيكزارسيس ان شاء الله. دونك عندنا ديفينيسيون. دوزيام دي شوز اللي خصنا نعرفو هو التيرم جينيرال ديالها. هاد لو تيرم جينيرال هذا ردوا البال معايا ليه مزيان. علاش؟ لحقاش هاد التيرم جينيرال تنستعملوه بزاف وما يمكنش يجي تمرين في المتتاليات وما نستعملوش التيرم جينيرال. علاش؟ لحقاش هاد التيرم جينيرال هو اللي تنلقاو به vn بدلاله n، ولا لقينا في ان بدلاله ان يمكننا نلقاو السؤال اللي موروه اللي هو يو ان بدلاله ان. لحقاش في الاول تيعطيونا المتتاليه يو ان بلس 1،
ومن بعد تيقولوا لنا مثلا انا يعطيونا نمونطريو بلا ريكورونس. ابري تجي واحد البارتي في المتتاليات تيقولوا لنا سوا في ان اون سويت اللي هي تابعه لديك او ان، وهاد في ان تيقول لك باين انها هندسيه ولا حسابيه، دونك تيقول لك جيومتريك ولا اريثميتيك. وابري تيقول لك عطيني في ان بدلاله ان. دونك اون فوا تنوصلوا ديك ليطاب ديال نلقاو في ان بدلاله ان تنفكروا في تيرم جينيرال. دونك شنو هو لو تيرم جينيرال؟ التيرم جينيرال ديال متتاليه هندسيه هو في ان qui égale à VP fois Q à la puissance N moins P. هذا هو N plus P pardon. هذا هو لو تيرم جينيرال ديال المتتاليه الهندسيه. اي متتاليه هندسيه كيف ما بغات تكون لو تيرم جينيرال ديالها تتكتب على هذا الشكل. متتاليه هندسيه كيف ما بغات تكون لو تيرم جينيرال ديالها تتكتب على هذا الشكل، بحيث في بي شكون هي؟ في بي توجور باش تعقلوا عليها، في بي دائما هي بروميير تيرم، هي بروميير تيرم. دونك كيفاش هي البروميير تيرم؟ لحقاش هاد في بي مثلا نعطيكم مثال، الا كانت عندي ان تنتمي لغران ان، يعني ان شكون هو 0 1 2 3 اكسيتيرا. دونك البروميير تيرم هو 0، دونك في 0 عندنا هنا. الا كعطاونا هاد بتي ان تنتمي لان ايطوال تعطيوكم هنا ان نجمه، يعني اول تيرم هو 1، دونك تتكون هذه في 1 ماشي في 0. اون جينيرال هذه هي ديفينيسيون ولو تيرم جينيرال. دونك غادي ندوزو الحاجه اخرى، ندوزو السويت اريثميتيك. بيان سور سويت اريثميتيك غنعطيكم ميم شوز، غنعطيكم ديفينيسيون ديال سويت اريثميتيك. بالنسبه للسويت اريثميتيك دونك تنقولو اون دي que Vn tel que n appartenant à grand N ou la n نجمع على حسب التمرين et une suite arithmétique s'il existe bien sûr un réel ou un nombre réel tel que Vn plus 1 égale Vp ou bien R, non pardon, qui égale Vn plus R. Donc شكون هي هذه لا ديفينيسيون ديال سويت اريثميتيك. بمعنى الا قالوا لنا مونطري كو Vn est une suite arithmétique، شنو تنديرو؟ تنمشيو نحسبوا Vn plus 1. دائما تنحسبوا Vn plus 1. هاد Vn plus 1 فاش نحسبوها خصها تخرج لنا هي داك المتتاليه اللي عطاونا زائد واحد العدد جديد علينا. هاد العدد الجديد علينا حتى هو الغيزون. بحال هنا تنسميوه كو، هنايا تنسميوه ان ار باردون، هنا تنسميوه كو، هنا تنسميوه ار. شوفوا الفرق هنايا الا رديتو البال ديما ديروا الفرق. هادو القواعد خصكم تميتريزيوهم وصافي. خصنا نشوفوا غير الفرق. شنو عندنا هنايا عندنا في ان بلس 1 تساوي في ان فوا كو. هنا في ان بلس 1 تساوي في ان بلس ماشي فوا بلس ار. هاد ار ولا كو يعني هادو غير تسميات وصافي. هذا عدد حتى هذا عدد، دونك غتخرج لنا هي في ان بلس واحد العدد، ما عرفناش حنا داك العدد شنو هو. دونك هذا تيتسمى غيزون. او بيان كاينين الناس اللي تي مونطريو حاجه اخرى شنو هي، او بيان في ان بلس 1 موان في ان تتساوي ار. شنو تنديرو؟ تنمشيو نحسبوا في ان بلس 1 موان في ان، وخصها تعطيني واحد العدد. الا عطاتني واحد العدد تنعرفوا بانها اريثميتيك. دونك الا قالوا لنا مونطري كو هاد لا سويت راها اريثميتيك تنمشيو نحسبوا في ان بلس 1 موان في ان. ولا قالوا لنا كيلي لا ناتور تنمشيو نحسبوا في ان بلس 1 ونشوفوا. الا عطاتنا هادي غنقولوا جيوميتريك، الا عطاتنا بحال هاد الشكل غنقولوا اريثميتيك. الا عطاتنا بحال هاد الشكل يعني غتعطينا الداله زائد ار فوا واحد، تعطينا بلوتو لا سويت فوا واحد العدد. الا عطاتنا لا سويت بلس واحد العدد غنقولوا اريثميتيك. عطاتنا لا سويت بلس فوا واحد العدد غنقولوا جيوميتريك، وداك العدد هو الغيزون ديالها سوا هنا سوا هنا بحال. غادي ندوزو لدوزيام دي شوز وهي تيرم، هو لو تيرم جينيرال. لو تيرم جينيرال كيف ما شفتوا هنايا لا سويت جيوميتريك عندها تيرم جينيرال، تا سويت اريثميتيك عندها تيرم جينيرال. تيرم جينيرال دو سويت اريثميتيك شنو هو في ان تساوي لي في بي بلس ان موان بي فوا ار. هذا هو لو تيرم جينيرال ديالها. دونك الا كانت عندنا ديجا تنكونوا ديجا في السؤال اللي قبل بينا انها جيوميتريك،
تيطلبوا منا في ان بدلاله ان، تنمشيو نطبقوا هذه ديريكتومون، تيكون عندنا كلشي، تكون عندنا هاد كي واجده تنكونوا لقيناها وكلشي، تنجيو هنايا نعوضوا. ولا لقيناها اريثميتيك تنكونوا ديجا بينا انها اريثميتيك، تيطلبوا لنا في ان بدلاله ان، تنجيو نطبقوا نيشان هاد القاعده. ان فوا تيطلبوا لنا في ان بدلاله ان عقلوا عليها، تنجيو نطبقوا نيشان هاد القاعده ديال تيرم جينيرال، سواء كانت جيومتريك سواء كانت اريثميتيك. في بي توجور هو لو تيرم، هو البروميير تيرم ديالنا، دونك هو تيكون هو في 0 او بيان في 1. حتى هنا غيكون هو في 0 او بيان في 1، ما كاينش الفرق. هاد ان تتكون تتبقى ديما انكونو. هاد بي تتكون على حسب واش 0 ولا 1، دونك بي ديما هي 0 ولا 1. راه نتوما الحاله اللي عندكم هادشي اللي كاين. هاد ار تنكونوا حددناها قبل، دونك غير عقلوا مزيان على هاد القواعد اللي سنعطيكم، وغادي تشوفوا باننا فاش نكونوا تنطبقوهم في التمارين راهما ساهلين بزاف. دونك غادي ندوزو هذه هي اهم حاجه خصكم تعرفوا على لي سويت، سواء جيومتريك سواء اريثميتيك. تعرفوا لا ديفينيسيون ديالها، تعرفوا تيرم جينيرال. دونك ديفينيسيون ديما تنحسبوها هكا، تيرم جينيرال هكا تنخدموا بها. دونك دابا غنمشيو troisième des choses. شنو هي؟ غادي نعرفوا شنو هي لا مونوتوني دون سويت، كيفاش نخدموا لا مونوتوني دون سويت. دونك باش نخدموا لا مونوتوني دون سويت عندنا قواعد خصنا نتبعوهم وصافي. دونك غادي نبداو باول حاجه. شنو هي لا مونوتوني؟ لا مونوتوني سواء تكون كرواسونت سواء تكون ديكرواسونت سواء تكون كونستانت، بمعنى سواء تكون تزايديه ولا تناقصيه ولا ثابته، كرواسونت ديكرواسونت او بيان كونستانت. دونك غنبداو باول حاجه، نبداو بكرواسونت. دونك اون دي، نبداو باول حاجه كرواسونت، اون دي كو ان une suite croissante, ça veut dire تزايدية، si et seulement si، يعني فقط إذا كان quel que soit n تنتمي لغران ان ولا ان نجمع على حسب. دائما انا تنقول لكم دائما تنسيت على هذه التمرين، هو اللي تيحدد ليا، تيعطيونا ان راه تنتمي لان غران ان المجموعه ان ولا المجموعه ان نجمه. سافو دير مجموعه ان من 1 حتى بلس لانفيني، ان نجمه مجموعه ان من 0 حتى بلس لانفيني، ان نجمه من 1 حتى بلس لانفيني. دونك سي او سولومون سي كيل كو سوا ان تنتمي لان، تنكونوا حسبنا او ان بلس 1 موان او ان، تيخصنا نلقاوها سوبيريور او ايكال 0. ردوا البال مزيان لهاد القضيه. باش تكون عندي سويت كرواسونت خصنا نحسبوا هاد او ان بلس 1 موان او ان. هاد او ان بلس 1 موان او ان فاش نحسبوها تعطينا واحد لو تيرم، تعطينا واحد لو تيرم تيكون بدلاله او ان ولا بدلاله ان. داك لو تيرم اللي تعطينا تيخصنا نشوفوه واش سوبيريور ا 0. الا كان سوبيريور ا 0 دونك داكشي اللي بغينا راها كرواسونت. دونك هنايا السؤال شنو تيقولوا لنا فيه؟ دائما هذا السؤال تيطرح بعدا. هذا السؤال شنو تيقولوا لنا فيه؟ تيقولوا لنا مونطري كو او ان اي كرواسونت. الا قالوا لنا مونطري كو او ان اي كرواسونت تنمشيو نحسبوا او ان بلس 1 موان او ان، نحسبوها نديروا لها الكالكول. نتوما تشوفوا في التمارين كيفاش نديروا لها. تعطينا واحد لو تيرم، داك لو تيرم حنايا تندرسوه. الا كان سوبيريور ا 0 نقولوا لها كرواسونت. دابا نجيو السؤال الا قالوا لنا ايتوديي لا مونوتوني. ايتوديي لا مونوتوني بمعنى راه تيقولوا لنا قولوا لنا واش هاد المتتاليه واش تزايديه ولا تناقصيه. دونك حنايا عقلوا مزيان، دائما تنحسبوا هاد القضيه ديال او ان بلس 1 موان او ان دائما. دابا باش تكون لا سويت دي كرواسونت شنو خص يكون؟ خص يكون عندي فاش نكالكولو او ان بلس 1 موان او ان خص يخرج لي انفيريور ايكال 0. دونك شنو سنديرو حنا دائما باش ندرسوا لا مونوتوني؟ الا كان تنحسبوا دائما هاد او ان بلس 1 موان او ان، دائما هذه خصها تحسب. فاش نحسبوها الا كانت سوبيريور ا 0 تنقولوا لا سويت كرواسونت، الا كانت انفيريور ا 0 تنقولوا سويت ديكرواسونت. الا خرجت ليا دابا اون دي كو او ان اي كونستانت، وقاش نقولوا بانها كونستانت؟ سي اي سولومون سي كيل كو سوا ان تنتمي لغران ان تتكون عندي او ان بلس 1 موان او ان ايكال 0. دونك ردوا البال مزيان لهادي. دونك حنا دائما فاش تعطى لنا ايتوديو لا مونوتوني خصنا نحسبوا او ان بلس 1 موان او ان. الا خرجت لنا سوبيريور او ايكال 0 تنقولوا كرواسونت، خرجت لنا انفيريور ايكال 0 تنقولوا ديكرواسونت، خرجت لنا ايكال 0 تنقولوا كونستانت. لا سويت راها كونستانت ثابته. دونك ردوا البال فاش تعطى لنا هاد التمرين، فاش تعطى لنا هاد السؤال ديال تيقولوا لنا مونطري كو لا سويت اي كرواسونت او بيان ديكرواسونت او بيان كونستانت، ولا تيقولوا لنا ايتوديي لا مونوتوني، ديما
خاصكم تمشيو تفكروا انكم تحسبوا يو ان بلس 1 موان يو ان. اون فوا تنحسب هاد لو تيرم تيعطيني واحد العلاقه، ديك العلاقه تنشدها وتنشوف واش راها موجبه ولا راها سالبه على حسب التمرين اللي معطي ليا. دونك هنايا غادي من بعد غنخدموا التمارين. فاش غنخدموا التمارين غتشوفوا الطريقه باش نعرفوا هاد باش نخدموا هاد جيومتريك ولا اريثميتيك. لو تيرم جينيرال كي تنديروا نوظفوا باش نلقاو في ان بدلاله ان، وموراها تلقاو يو ان بدلاله ان. كيفاش تنخدموا حتى هاد لا مونوتوني في وسط التمرين، كيفاش نحسبوا هادي لو تيرم، كيفاش نديروا له كلشي. هادشي غادي تعرفوه انطلاقا ان شاء الله من التمرين. غادي ندير لكم تمرين شامل في الفيديو القادم ان شاء الله. تنتمنى تكونوا استفدتوا. حتى لهنا غنكون ساليت الفيديو ديالي. شكرا لكم على التتبع.